2019 ويفرض عليه التأهل إلى المونديال وحقق مبتغاه. ما عدا ذلك يبقى كلام توقعات، كلام توقعات من فنيين، وكلام توقعات من جماهير اللي هي مشروعة وعادية جدا، وكلام أيضا من فنيين آخرين فيها نشم فيها رائحة كريهة في بعض الأحيان. لأنه لا تنسى نرجع إلى سنة 2010 ولا واحد كان يتكلم على الدور الثاني. نعم. وكل من كان يتكلم عن الدور الثاني كان يعتبر بأنه ضد المنتخب. والآن يعني من يتحدث عن الدور الثاني أيضا هو ضد المنتخب؟ لا، ممكن نتحدث عن الفوز بكأس العالم وليس عن الدور الثاني. ولكن الغريب في الأمر أنه بعض الناس بدأت تتحدث عن ضرورة التأهل إلى الدور الثاني حتى قبل إجراء عملية القرعة. هذه واحدة. ثانيا، التأهل إلى الدور الثاني أو الفوز بكأس العالم عنده شروط يا سيدتي. نعم. الدور الثاني سيخرج منه 16 منتخب. الدور الثاني سيخرج منه إما الأوروغواي أو إيطاليا أو إنجلترا. الدور الثاني ستخرج منه إما هولندا أو إسبانيا أو تشيلي. الدور الثاني ستخرج منه إما البرتغال أو ألمانيا أو غانا. تأهل أو الإقصاء لا يعني بأن الكرة الجزائرية بخير، ولا يعني بأن حليلوزيتش هو مدرب كبير أو مدرب صغير، ولا يعني بأن اللاعبين عندهم قدرات أم لا. هناك واقع أنا ألوم على الفنيين، الجماهير لا ألوم عليهم أي شيء، لأنه يتكلموا بمشاعرهم. أنا كجمهور نقول مع بيني وبين نفسي نقول يا ريت نفوزوا بكأس العالم، ولكن الفنيين عليهم أن يتحدثوا بالمنطق. أعطيني 30 ثانية نعطيك فكرة مفيدة جدا ومهمة بالنسبة للمشاهد الكريم. تفضل. تصوري لو أن كأس العالم ستكون الأسبوع المقبل، يعني بعد أسبوع أو بعد 10 أيام من الآن، سنجد أنفسنا بتشكيلة فيها فقط طيدار وفغولي وغلام وسوداني وابراهيمي الذين يلعبون في نواديهم. عندنا بالكلام وبوقرة وقديورة مصابين، عندنا مبولحي مصباح مجاني لحسن يبدا سليماني غيلاث بالفوضيل حليش، كلهم لا يلعبون في نواديهم. ستجدين نفسك يا سيدتي مع 7 أو 8 لاعبين في المونديال إذا لعب بعد 10 أيام. طيب إذا كان الحال كما هو عليه في شهر جوان، هل يمكن أن نتوقع بأن المنتخب الجزائري يتأهل إلى الدور الثاني؟ ثانيا، أنا سمعت لوزيتش يقول المنتخب يجب أن يفرح عندما يسجل هدف. تعرفي ماذا كان نعم، وهذا كان سؤالي الثاني. كان يقصد بأن الجزائر لم تسجل هدفا في المونديال منذ 5 مباريات، منذ 487 دقيقة. تعرفي بأنه لو مرت 36 دقيقة في مباراتنا أمام بلجيكا ولم نتمكن من تسجيل هدف واحد، يعني أننا سنحطم الرقم القياسي اللي هو بحوزة سلفادور في المنتخبات التي لم تسجل هدفا في ظرف 518 دقيقة. ناس ينسوا أرقام مثل هذه. تفضلي. طيب، الكثير أيضا يتحدث عن مغادرة حليلوزيتش للمنتخب الوطني مباشرة بعد المونديال. هذا كذلك كلام نشم فيه رائحة كريهة يا سيدتي مع اعتذاري للمشاهد الكريم. تتصوري ليلة المباراة أمام بوركينا فاسو بعض وسائل الإعلام تحدثت عن مغادرة هاليلوزيتش. يا سيدتي الكريمة، بعد المونديال طبيعي أن هاليلوزيتش وغيره، هناك 7 ولا 8 مدربين في العالم سيغادرون منتخباتهم لأن عقدهم ينتهي في 2014. العقد انتهى هاليلوزيتش يا سيدتي سينتهي في شهر جويلية 2014. لماذا نتحدث عن المغادرة أو البقاء؟ هذا كلام نشم فيه رائحة أخرى، فيه محاولة لتغليط الرأي العام الجزائري. من تتهم بمحاولة تغليط الرأي العام الجزائري؟ أنا لا أتهم أي واحد. تعرفي بأن جمهورنا بالرغم ما يقال عنه ذكي جدا، تعرفي في تواصله مع الناس وفي فهمه لرسائل الناس يفهم جيدا، وأنا لا أريد أن أوجه الاتهام لأنني لست طرفا في القضية، أنا مجرد إعلامي متابع، ولكن نتذكر عندي أرقام في ذهني. هاليلوزيتش ينتهي عقده في 2014. إذا أراد أن يرحل بارك الله فيه يرحل على روحه. إذا أرادت الاتحادية أن تجدد له ووافق مرحبا، إذا لم تريد الاتحادية أن تجدد له مرحبا. هذا كلام فارغ عندما نتحدث عن مدرب سينتهي عقده في 2014 ونقول عنه سيغادر وجاء عقد ب 300 ألف يورو 400 ألف يورو. هاليلوزيتش منذ 2 منذ انضمامه إلى الجزائر وهو يتلقى في العروض، عنده عرض راتب 5 مرات الراتب اللي يتلقاه في الجزائر. تصوري 5 مرات شهريا ما يتلقاه في الجزائر. هذا أمر طبيعي أنه يتلقى عروض. هذا فخر للجزائر أنه مدربها يعطيه له 2 فراك ومنتخبات أخرى تعطي له 10 دنانير. يعني بأنه احنا نعرفوا السير، جبنا مدرب ببلاش وطالبينه منتخبات أخرى ب 300 ألف يورو للشهر. يعني اي واحد فينا يروح يمشي للبلد هذا ولا النادي هذا. ولكن
الكلام الذي يقال هذا فيه نشم فيه رائحة أخرى يا سيدتي الكريمة. اليوم الناس تتكلم عن الدور الثاني وضرورة وضرورة وضرورة. نعم. فرق بين إن شاء الله وبين يجب. حفيد، الكثير أيضا يتهمونك بأنك تدافع في كل مرة عن علي لوزيتش. أنا أدافع عن المدرب الوطني الجزائري. نعم. سواء كان علي لوزيتش أو أنت أو أي واحد ثاني يكون مدرب وطني، أدافع عنه عن المدرب من حيث المبدأ، وأدافع عن المبدأ. الرجل لا يحسن الكلام بالفرنسية، الرجل لا يحسن الكلام بالعربية. نعم. قيل عن لسانه مؤخرا بأنه انتقد، أنا لا أعتقد بأنه انتقد. أنتم اليوم كتبتوا في جريدة الشروق بأنه حاولتم الاتصال به وطرحتم له سؤال عن القضية، قال لكم لا أريد أن أتحدث عن الموضوع. تحدث عنه في إطار ضيق أخوي مع بعض الزملاء، ونقل كلام مثل هذا. والكلام الذي يقال في الجهة المقابلة كلام كبير جدا يا سيدتي، من طرف ناس لم يكونوا يحلمون او يتمنون او يتقبلون انتقادات مثل هذه. شفتي في وقت ما كانوا يصورون تتحدث عن الشيخ سعدان كأنها منتخب كبير. تتحدث عن الشيخ سعدان حفيد. انا اتحدث عن وقايع. نعم. انا لا اتحدث عن سعدان لانه لم يتحدث عني، وبالتالي لن اتحدث عنه ولست بحاجه الى الحديث عنه. انا اليوم اتحدث عن واقع ومنطق وعن ناس ينتقدون من اجل الانتقاد. اليوم بنت لهم لازم نتاهلوا للدور الثاني. انا مانيش نقول لكم ما نتاهلوش، ولكن 82 عندنا منتخب كبير ما تاهلناش، 86 نفس الشيء. اليوم قريت بانه يقولوا منتخب 2010 احسن من منتخب 2014، يعني بمنتخب 2010 ما طلبناش نتاهلوا الدور الثاني، ومنتخب 2010 فيه 12 واحد موجودين في المستشفيات مصابين، وفيه 10 لاعبين ما يلعبوش في النوادي تاعهم، فيه 5 ولا 6 لاعبين يلعبوا، ذكرتهم لك بالاسم والارقام موجوده. يعني كاين لاعبين لعبوا دقائق. لو المونديال بعد 10 ايام من الان نخسروا 7-0 في كل مباراه. لو المونديال بعد اسبوع ولا بعد 10 ايام، يعني ما عندناش لاعبين. نعم. كلهم اذا يجب ان نركز اولا على الميدان، على منتخبنا الوطني، وبعدها سنتحدث عن التأهل للدور الثاني. يا أختي العزيزة، الحديث عن التأهل إلى الدور الثاني يكون في شهر جوان وليس الآن. نعم. يعني بعد ما نعرف باللي اللاعبين تاعنا لعبوا 20 15 10 مباريات وفي أحوال صحية جيدة. أنا شوي مليح واش نقول لك الآن، لو كان المنتخب الجزائري في أحسن أحواله وما عندناش مفاجآت وإصابات واللاعبين يلعبوا، نعم. ما نقولش نتأهلوا إلى الدور الثاني، نقول نديروا مونديال تاريخي، يعني عمره ما صرا. نديروا مونديال تاريخي، لأنه حتى الكلام هذا يحفز اللاعبين ويحفز الطاقم الفني. ولكن الحديث عن مغادره والحديث عن خوف وتخوف والحديث والتشكيك في امر. ناس تاهلت لكاس العالم فرحانه، ناس تاهلت لكاس العالم تتحدث عن المستقبل، تتحدث عن انعكاسات ذلك على النوادي وعلى حفيد دراجي. اشكرك. اعتذر منك. المدرب الوطني راح يغادر بعد المونديال، طبعا يغادر. حفيد اعتذر منك للمقاطعه. شكرا جزيلا لك على المداخله. حفيد دراجي المعلق الرياضي، كنت معنا من العاصمة القطرية الدوحة.